خوتي خواتاتي، ها واحد السلام عليكم. كيف نتوما؟ مزيانين؟ كنتمنى كاملين بكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في المغرب ومرحبا بكم في طنجة. كنتمنى هاد الهميزات هادو اللي كنكونوا كنجيبوا لكم كينالوا الاعجاب ديالكم. حق الهمزة اللي جابت لكم افيتو طنجي همزه من نوع اخر وحاسه انها غادي تتباع في نهارها، فكملوا الفيديو حتى الاخر باش ما تفلت لكمش هاد الهمزة هادي. هاد الشقة هادي راها المساحة ديالها كبيرة، تقول ثلاثة ديال الشقق شقه وحده ومحفظه. ال métrage ديالها كبير، اربعة د الغرف، جوج الصالونات وسط الدار، الكوزينة والحمام وعاد البالكون اللي مع الصالون. سمعوني مزيان، المساحة ديالها 189 متر. ايها سيادي، 189 متر مجموعة كاملة في appartement وحده. جات في l'étage الثالث. فين جات هاد l'appartement هادي بالضبط؟ جات في الجيراري. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش الجيراري فين جات، تقريبا لكم بني مكاده، قريب لكم شارع مولاي علي شريف، قريب لكم rond-point دار تونسي، قريب لكم شارع عائشة المسافر، قريب لكم شارع مولاي علي شريف، قريب لكم شارع مولاي سليماني، قريب لكم موظفين دار تونسي وبني مكاده حتى هي قريبه لكم. واذا وصلتوا بني مكاده ها انتم في شارع مولاي اسماعيل، ها انتم قربتوا لل centre-ville. appartement كيف ما قلت لكم محفظه، الثمن ديالها همزه همزه عندكم تفلتوها. appartement فيها اربعة ديال الغرف، جوج ديال الصالونات وسط الدار مع الدخلة. راه الدخلة كاينه من هي فاتي غادي ترجع وتصور لنا الدخلة كاينه في l'étage الثالث تقريبا، نقولوا جات من دار مستقلة، حيت كل étage كاين اللي فيه appartement وحده وكاين l'étage اللي فيه جوج les appartements. بحق هذه جات بوحديتها في l'étage، ما معاك حتى شي واحد في l'étage. une fois غتدخل من الباب، هذا هو باب ديال الشقه، كتدخل كتلقى هاد الوسعيه هذه اللي ما كاينش، يعني هذيك الحيط قدامك ما كاينش. غادي تدخل غتلقى appartement مفوجه قدامك، مشمسه، جوج ديال الواجهات، ربعه د الغرف والثمن همزه. سمعوني مزيان، راه الثمن همزه وغادي يعجبكم. بلا ما نطول عليكم، اجيو تشوفوا البيت النعاس الاولاني اللي مولاها اختار انه يخرج منها، انه يعملها غرفة كبيرة مصلوحه. تقدروا نتوما تعملوها dressing، تقدروا تعملوها بيت نعاس. علاش؟ حيت جات كبيرة وواسعه. ها انتم كتشوفوا اكبر غرفة كاينه في هذا l'étage هذا، في هذه الشقة هذه. تما كاين تقدروا تعملوا كاما مع الطاقه، وعاد عندكم الموطع ديال la commode وعندكم الموطع ديال الكوكيتات، وتقدروا تبدلوا لي الصاله كامل، يعني تعملوا تما كاينين dressing، تعملوا كنابيات مع الزاج، مراية من الطرف حتى للطرف، يجيكم dressing هنايا واعر. بالنسبة للاصلاحات راها مصلوحه، فيها هاد النوعية هذه ديال الصباغه، هذه راها ماشي papier peint، هذه صباغه عامله بهاد الزواقه هذه، صباغه حرشه. يعني الناس ذوي الاختصاص غادي يقولوا لنا شنو هاد الصباغه هذه اللي يلاه ولات. انا عجبتني بزاف صراحة الله، لا la couleur ديالها، لا الملمس ديالها، لا ال design اللي عاملاه. البيت نعاس كامل راه من الطرف حتى للطرف كيف ما وراتكم فاتي، بيت نعاس اللي واسع وكبير، تقدر تجيكم كيف ما قلت لكم dressing، فيه جوج الموطع ديال التريات، كاينه موطع لهيه وموطع هنايا. بيت اللي كبير، وحتى في هذا الحيط هذا اختار انه يعمل couleur مبدل، واختار انه يعمل نفس ال design اللي يعملو في وسط البيت نعاس لداخل. تقدروا تعملوا بيت نعاس تما و dressing هنا، اولا تعملوا بيت ديال العائلة والعائله، يعني اذا كان عندكم بنات ربعه د الكامات راه يتساعوا لكم هنايا. من بعد ما شفنا البيت نعاس اللي عندكم هو بوحدو فيه جوج بيوتا، دابا غادي نمشيو باقي لنا الحمام كاين مع البيت نعاس الاولاني. هذا ممكن كاع يكون هذا بيت الحمام خاص بهذا البيت نعاس اذا بغيتو تعملوه البيت نعاس ديال les parents. الحمام اللي واسع حتى هو مصلوح، فيه هاد النوعية هذه الزليج، فيه موطع ديال الدوتشه، يعني كل حاجة في بلاصتها، كل حاجة محطوطة فين كان خصها تحط. البيت نعاس راه واسع وكبير، فيه الدوتشه، toilette، lavabo، فيه هاد النوعية هذه ديال الزليج، وهذا الحمام الوحيد اللي كاين هنا. وبالحق appartement راها 189 متر، 189 متر راه ماشي غتخرج لكم جوج الحمامات، راه تزيدوا الثاني والثالث على حساب نتوما وكيفاش بغيتو تهندسوا لهاد l'appartement هادي، حيت الهندسة ديالها اصلا هي راه مفتوحة كاملة. انا كتعجبني l'appartement اللي كتكون ما كتدخلش كتلقى حيط في وجهك، كتلقى appartement مفتوحة قدامك. من بعد ما شفنا البيت النعاس والحمام، غادي نجيو للكوزينه اللي حتى هي اختار انه خلي فاتي توريكم المساحه. كوزينه كبيرة وواسعه تبارك الله، اختار انه يعمل فيها هاد لورنيه هادي. هاد الاصلاحات هادو كاملين مول l'appartement هو اللي عملهم فيها. appartement اللي في ال centre-ville، تمشي بني مكاد على رجلك. تمشي للدريسيه على رجلك، تمشي للموظفين على رجلك، مولاي اسماعيل خطوة الطريق هاتينا تما، يعني ما تحتاجش فيها الطوموبيل نهائيا. والمنطقة هنايا معروفة، كاينين غير الدور المستقلين، المنطقة اللي راقيه. جبنا لكم شقه محفظه، داكشي اللي كنتو كطلبونا عليه. غير اجيو ومرحبا بكم، تواصلوا معنا وان شاء الله ما يكون غير خير. من بعد ما شفنا الكوزينة والمساحة ديالها، دابا فاتي واش نعاودو نوريهم الصالونات؟ شافوهم في الاول. نعاود نشوف. نعاود نشوفوا الصالونات اللي تبارك الله كبارين وواسعين، وتجي فيهم واحد لاله مولاتي جلسه مغربيه، عاد غادي تبان الجمالية وغادي تبان هاد الوسعيه هادي كامله. هنايا راه صالون كامل كبير، عنده البالكون ديالو، المساحة ديالو تبارك الله واسعة كبيره. اذا لاحظتوا راه عامل شحال 6 ديال السدادر بالكوانات ديالو، بجوج طبلات كبار. ومن ناحية الاصلاحات راه اختار انه يعمل هذا القبص هذا، يعني عمل هاد الفلوره هذه، يعني عمل لها نفس ال design ديال النقشه اللي دايرة بالصالون كامل. appartement اللي مصلوحه، فيها القبص ديالها، فيها الزليج ديالها، يعني غادي تجي مرحبا بك تينا وليداتك، جيب الفراش ديالك وجيب وليداتك ومرحبا بك في طنجه. وحتى الثمن مشجع، يعني كنشجعوا الناس انهم ياخذوا appartement كبيرة المساحة ديالها واسعه، احسن ما تاخذوا appartement صغيره. هنايا الصالون الثاني هو اختار انه يعملو بال canapé، اما هو صراحة الله راه يجي تا جلسه مغربية هنايا راه تجي، اولا تقدروا تخرجوا chambre 5 اذا بغيتو. صراحة الله نتوما في غنى عنها، حيت 4 ديال les chambres وراها كافيين تبارك الله. واخا تكون العائلة كبيرة راه 4 ديال les chambres تبارك الله فيها، وجوج الصالونات وسط الدار وعاد الكوزينة والحمام. من بعد ما شفنا الصالون الاولاني والثاني، دابا غادي نوريكم وسط الدار اللي déjà نتوما شفتوه مع البداية ديال الفيديو. هو اختار انه يعمل salle à manger هنايا، حتى هو فيه القبص، يعني ال design اللي خفيف، اعتمد على design خفيف وشي حاجة اللي ما عمرها كديمونطا. appartement اللي مساحة ديالها كبيره، 189 متر، بوحديتكم في l'étage، ما معكم حتى شي واحد في l'étage، من دار مستقلة ومحفظه، جات في الجيراري طنجه. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش الجيراري طنجه، واخا هي راه غنية عن التعريف، كنتو شحال من مرة كطلبونا بغينا des appartements بني مكاده، الموظفين، الدريسيه، هذه راها قريبه ليهم كاملين، وقريبه حتى شارع مولاي اسماعيل، قريبه لشارع مولاي علي الشريف، قريبه لشارع عائشة المسافر، وقريبه حتى لشارع مولاي سليمان. appartement اللي تقدر تسارى هاد المناطق هادو كاملين اللي قلت لكم على رجليكم. هنايا كنلقاو الغرفة الثالثه. فاتي appartement كبيره، والله ما عرفت، انتم اللي متبعين معنا غتقولوا لنا واش هذه الثالثه. كنظن الثالثة اولا الثانيه، حيت الاولى شفنا كوزينه والحمام، حتى هي المساحة ديالها كبيره. وعلى ما لاحظت هذا البيت نعاس فيه جوج ديال الطيقان، والصالون حتى هو فيه جوج ديال الطيقان. و l'appartement كيف ما قلت لكم جا جوج الواجهات وبجوج بهم على الشارع، يعني من ناحية الشمس ما تسولش، مشمسه 100%. هنا كنلقاو الغرفة الثالثة اللي مول l'appartement هو اللي زادها. المساحة ديالها نخلي فاتي تصورها لكم. appartement وعفوا غرفة اللي كبيرة فيها هذا اللون هذا، يعني تقدر هذه تصلح الغرفة ديال الوليدات بحكم ان فيها هذا اللوين هذا ازرق. وعاد بقى عندنا الغرفة الرابعه. appartement ديال المساحة ديالها كيف ما قلت لكم 189 متر، محفظه، والثمن ديالها همزه. دابا غادي نمشيو باش نشوفوا الغرفة الرابعه، ونخلي فاتي عاود هي اللي تصور لكم المساحه، حيت هذه اختار انه يعمل فيها كاما ديال جوج الناس، يعني المساحة ديالها راه كافيه للاستغلال. وفي هذا الاتجاه اخر كاين ماريو، يعني 4 الغرف، بغيتوهم تعملوهم كاملين بهم بيوت النعاس راه ممكن، بغيتو تعملوا واحد بيت الكلاس وتخليو اخرين بيوت النعاس راه ممكن، بغيتو تزيدوا الحمام الثاني والثالث عاود ممكن. appartement ديالكم اللي غتاخذوها ان شاء الله نتوما حرين انكم تستغلوها وتعاودوا تفصلوها كيف ما بغيتو. واخا هذه صراحة ظلام فيها ما يتفصل، 4 الغرف، جوج الصالونات، كوزينه والحمام، وجوج الواجهات. من بعد ما شفنا الغرفة الرابعة وشفنا les pièces كاملين ديال هاد l'appartement الرائعة الغزالة اللي جات قريبه لجميع المرافق ديال وسط مدينة طنجه، فيها 189 متر في l'étage الثالث، بوحديتكم في l'étage، جات قريبه لبني مكاده. قريبه ل rond-point دار التونسي، قريبه لشارع عائشة المسافر، قريبه لشارع مولاي علي الشريف، قريبه لشارع سليماني، قريبه للموظفين، قريبه لدار التونسي، وقريبه لبني مكاده. جات بالضبط في الجراري، منطقة اللي راقية فيها غير ديال المستقلين، حداكم المدارس العموميه، المدارس الخصوصيه، اسواق القرب، الاسواق الاسبوعية هما كاينين هنايا، les supermarchés. يعني غير على رجليك راك تدور طنجه كاملة وكل شيء قريب لك. يعني جيتي وليداتك استقروا في طنجه، مرحبا بكم. جيو الناس الخارج، عاود مرحبا بكم. appartement اللي غادي تعجبكم وغادي يعجبكم الموقع ديالها. فيها 189 متر، كيف ما شفتوها مساحة كبيرة تبارك الله، وصراحة الله كل حاجة محطوطة في بلاصتها. ثمن المفاجاة ديالها، سمعوني مزيان، 105 الملايين. ايوا كيف جاتكم؟ 189 ب 105 الملايين فقط. فسارعوا الاتصال حيت هاد l'appartement هادي راه غادي تروفيها في نهارها. فسارعوا الاتصال، شوفوها، عربنوا عليها، شريوها، خذوها، علاش لا؟ مرحبا بكم، غير تواصلوا معنا وان شاء الله ما يكون غير خير. الثمن ديالها بالدرهم 1,050,000 درهم بالنسبة للناس اللي كتبغي تبدل العملة ديالها. عجباتكم؟ سهله، تواصلوا معنا في هاد الارقام اللي كاينين في اعلى الشاشه، عطيونا ال référence، الرقم اللي كاين في اعلى الشاشة باش نعرفوكم انكم بغيتو تجيو تفيزيتيو هاد l'appartement هادي. نتوما غير تواصلوا معنا وان شاء الله ما يكون غير خير. وبالنسبة للناس اللي كيقلبوا على الحصري والجديد، راه ما نسيناكمش. la page انستغرام غتلقاو capture ديال d'écran ديالها هنايا، عفوا، ها هي كاين capture d'écran ديالها. كنحطوا مقاطع من فيديوهات ديال appartement حصريا، يعني كاينين الناس اللي غيكونوا شافوا هاد l'appartement هادي قبل ما نحطوها في la chaîne. نتوما غير تواصلوا معنا، تابوناو، فعلوا الجرس في الانستغرام باش كيبقى يوصلكم ديما الجديد. نتوما الاولى، الناس اللي ديما كتابع الانستغرام، نتوما غير.